مرحبا، شلونك؟ هلاو، شبيك؟ تعبان اليوم وضايج وراسي يوجعني. خير، اليوم ايش عندك؟ شكو؟ تعال. قول. تعال قعدي، تعال تعال قعدي. اقعد. نسولف. شنو؟ دا اشتغل. تعال قعدي، خلينا نسولف. هاي شبيك حمودي؟ شنو السالفه؟ قعدي عمي، نسولف. شبيك؟ شو بيك؟ ريحه؟ شنو انت شارب؟ لا لا، شارب ولا كلش ما بيا، صاحي. تعالي قعدي نسولف، عندي شغله وياك. خويا شبيك؟ دا اشتغل. قعدي هسه، بس عندي كم سؤال وياك كذا اسولف وياك. اي سولف، انا واقفه. قعدي. يا حمودي شبيك؟ هاي شبيك؟ انت ما تستحي؟ قعدي عمي، شو؟ ترى عيب عليك، انا مرت اخوك. ما مسوي شيء عمي. لا، شو مسوي؟ ما مسوي شيء، شو تلزم بايدي؟ هسه قعدي، بس عندي كم سؤال وياك كذا اسولف وياك. هسه سولف، شو انت سؤال؟ شنو تحقيق هو؟ ايش عندي اني؟ استغفر الله. اخوك ما موجود، شو تريد؟ سولف، ما عندك شي قوم بغرفتك نام وخلصني، خل اكمل شغل. لا. انا صحيح، قعدي هنا وسكتي. تراني ما بصيحه، انت دا تلزم ايدي. تعالي. تستحي؟ تعالي قعدي هنا. لا، شنو اقعد هنا؟ تعالي هاي هنا. شبيك؟ اصحى اصحى حمودي، حمودي اصحى. شكو صياحكم واصل نص الشارع؟ شكو؟ ماكو شكو؟ شيء. شبيك؟ ماكو شيء. ليش تصيحين على اخوي؟ اصيح على اخوك؟ ايه؟ اصيح على اخوك؟ اجي شيل قبل شبيك؟ قلت له اسوي لك كل ما عاد إيه. اسوي لي. ليش ما سوي لك انت؟ اني ما ايه. لا، ترى مو قلت له هيك. جيبي ملابسي، اذا اسمح عندي شغل بدي اروح بيه، ما إيه. ترضى تجيبي. اني هيك انت تو قلت لي؟ انت ما حكيتي، قلتي لي لو لا؟ ترى شوف اخوك سكران، شوفه. ما بي شيء. لا. يا ابوي، هاي وضعيته بالليل. لا سكران لا كل شيء ما بي. شنو هاي الريحه اللي بحلقك؟ ما شارب عمي، لا شارب، كل شيء ما شارب، هي اختك. خل باكر اقعد من الشغل وانا عنك، يلا تمشي، يلا امشي. مرحبا. هلا بيك يا حمودي. شلونك؟ لا عيني. قوم اسوي لك الجوعان. اي هسه سويت لك، ليش دا تلزم ايدي؟ قوم اسوي لك الجوعان، عندي شغل بدي اروح، قومي. اي حمودي شبيك؟ ها شو؟ حقوم اسوي لك، شو شبيك؟ صحيح؟ اصيح طبعا، انت شبيك انت؟ قوم اسوي جاي. لك الجوعان عمي. اي خويا حقوم. لا، شنو الشعر؟ يا هاي شبيك حمودي؟ شبيك؟ ترى عيب عليك. ما مسوي شيء ترى. لا حول الله يا رب العالمين، استغفر الله. قوم اسوي لك العمي. وخر ايدك، دا اقول لك لا تمد ايدك لا. علي. صحيح، ما عندي شيء من البيت، طلع غير رجلك وروحي. ها اي قول هيك يا اخويا، تريد تمللنا وتوزعنا حتى يبقى البيت الك حضرة جنابك. ما يعجبك، اخذي رجلك والغراض ضمينه. لا، هو انا لازم يجي واسوي حل وياه، لازم يجي اخوك علي وانا لازم افض الامور هاي كلها، لان كافي لهنا وكافي، عيب. لا صحيح، لا تجوزين علي. تعال. اسوي لك الجوعان. هاي شكو انتوا يوميا ولعبتوا روحي؟ انا شكو؟ ما اعرف شلون اتفاهم وياه. شكو؟ اخوي جيت تعبان، قلت لك قوم اسوي لك اللي تروح للشغل، ما ترضى تسوي لي وصيح علي. ايه، ليش تصيحين علي انت؟ انت تصدق باخوك وتكذب لي، مو؟ ايه، اصدق باخوي، شوف، اخوي هذا. لهنا وكافي. إيه. انا يوميا تجي تقول لي شكو، ويوميا على نفس الوضعيه، اخوك يجي شارب واقول لك عادي، بس إيه، اخوك يوميا يجي شارب وسكران ويتحارش بي. بس اني اسمعني، اسمعني. عرضك اني خلاص ماكو اشكال، انت هذا اخوك الك وبيتكم الكم، وهو ما يقول لك إيه. والله هذا وضعي ويا ما يعجبك. تبي انا اشرب؟ لمي ملابسك انت ورشك وطلع من البيت. إيه. فانا حلم ملابسي واروح لاهلي، وانت وياه حرين، تمام؟ وهذا البيت كله لكم، وانا في مان الله، هذا التليفون لكم همينه، في مان الله. حمودي، ليش هيك يا حمودي؟ اخوي تثير لك هجمت بيتي، ليش هيك؟ هسه شقل للعالم؟ شقل للعالم؟ مرتي اخوي يتحرش بيها، ليش هيك؟ شقل للعالم؟ ايش راح اقول لنسابتي؟ ليش هيك؟